مرحبا بكم في قناتكم شولو سبور. نحكيو اليوم على قائد الفريق رياض محرز، قائد الفريق الوطني اللي ما راه يقدم في حتى إضافة للفريق الوطني، يعني لاعب منتهي منذ زمان، عنده 3 سنين ولا هو راه انتهى، تقال لاعب ثقيل، لاعب ما يقدم لا assist لا اهداف لا مراوغه ناجحة لا corner مليح، لا يعني لاعب منتهي ما يقدرش حتى يجري. رياض محرز حان الوقت للاعتزال يا رياض محرز وتخرج. هذه هي الدنيا، هذه هي البالو. كاين لاعبين ملاح، كاين كيما هذاك إيلان قبال، كاين كيما هذاك بن حطاب، كاين بوعناني، الحاج موسى، بلومي، كاين احسن منك. حان الوقت للاعتزال، انت درك راك عبء ثقيل على الفريق الوطني، اعتزل.